عدنا. الاخوان، وكيف ما سمعتوا عدنا. هذا الجزء الثاني من هذا ال série اللي سبق فيها بزاف ديال المعلومات، فيها بزاف ديال الهضره. الفيديو طويل، ثلث ساعة et quelques. نصيحتي لك، جيب شي قهوه، حطها، ضرب لي les écouteurs مع ودنك باش تعيش في الفيديو احسن. هادشي اللي كاين، let's go. هذا مقتطف بسيط من فين خليناها في الحلقة اللي سبقات. خلينا عندنا التليفون من بعد ما درنا عملية ال swap، وصلنا لل looping، يعني التليفون يطلع Apple logo الى انه يبغي démarrer، ثم بق تي redémarrer. هنا فين خليناه، نكملوا ان شاء الله. دخلنا في الوضع ديال ال bootloop. علاش صعيب باش تعرف مناش المشكل؟ صعيب بزاف الا ما كنتيش غتستعمل quelque soit des appareils باش يشوفوا ليك ال booting فين تيفراني، اشنو اللي واقع، فين كاين الخطا في ال communication، تما كاين problème. ولكن نظرا لان الاحساس تيقول لك ان راه كلشي كان عندك هو هذاك، كتبع غير شي شوية تاع ال nettoyage، وعينك بعدا هي الاولى تحاول تشوف كما شي حاجة محركة على بلاصتها وانت خدام، كما شي حاجة short ب quelque soit الطرف ديال l'étain اللي كان تحت ال CPU. OK، كاين شي شوية لا روماركيت quelque soit واحد شوية ديال ال solder paste قيس هنا، est-ce que هو ماشي هو، الله اعلم. Voilà، شتي هنا شنو واقع؟ quelque soit شي حاجة زدات هنا. OK، تاكدوا مزيان ان ما وقع حتى شي حاجة مبالغ فيها هنا. مزيان. démarra، لله الحمد démarra التليفون. Alors العملية ديال ال swap دازت، touch خدام مزيان، ما كيبانش تصورت مولانا مزيان، لله الحمد كلشي دايز perfect. ما نساوش قلنا كاين passcode هنا، alors automatiquement اش خصنا نديرو؟ خصنا ندوزو نهزو ال NFC. Let's go. OK، NFC رديناها لبلاصتها، كلشي مزيان، كلشي impeccable. واحد شوية تاع ال nettoyage عاوتاني. علاش كنقول لكم انا فاش تكون خدام à chaque fois بقات nettoyer، à chaque fois بقات nettoyer، حيت بعض الحوايج انت كديرهاش ليهم. كيكون شي solder paste صغير، شي boule هنا صغير ما كتردش ليها البال، كطير كتلصق لك بين جوج، كدير لك شورت انت ما تشرد ليها البال. انت au début عينك على ال carte mère شوية بشوية كتبقى تنيطوايي كل مرة. فاش كتبقى تنيطوايي راه عينك على الميكروسكوب تيبقى يشوفوا les détails، فهمنا؟ فهادوك les détails الصغار هما اللي كيخليو العملية واش دوز كما ينبغي ولا ما غاديش تصدق كاع. Voilà. دابا غادي نعقبو ناليمونتيو ال carte mère pour la deuxième fois باش نتاكدوا ان ال NFC work fine وكلشي مزيان. جمع صيفط. الى السيد طالب باش ان يا ريت دوز العملية كاملة عندي، فراه غادي ندوزو للطبقة ديال التحت ونحاولوا حتى هي نشوفوا كيفاش l'affaire ديالها. Sinon راه غتكون سالت الحلقة هنا في ال démarrage نيت. Voilà، فاش كدوز العملية كما ينبغي، فالمفروض انك دير باي كود ما يرجعش لك ال hello screen. الا رجع ال hello screen معناها ال NFC ما راكباش مزيان او لا فيها شي مشكل، خاصو يدفدف تدير دك دك دك. فهمنا مزيان؟ شنو اخر؟ شنو اخر؟ شنو اخر؟ شنو اخر؟ انا راجع لكم. نردوا ال IC ونديروا test وان شاء الله بخير. اش غنقول؟ منين غنبدا؟ الله اعلم. معليش رد معايا البال، بزاف ديال les détails حيدتهم وانا غنقول لك وحده منهم. التليفون من بعد ما لحت الفيديو الاولاني، انا هاد la carte mère غادي نحطها في ال box وغنمشي في حالاتي مزيان. جيت الغد لي باش نكمل الفيديو، انا ب la carte mère كنلقاها شورت. ويلي اش واقع؟ قلب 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 قلب، غادي نلقى حدا l'étain. المشكل كون قاسو هو باقي solder paste تقول ماشي مشكل، ومسودي مسودي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واش لهاد الدرجة بعض الفيديوهات يقدروا ياثروا حتى لهاد الدرجه؟ انا راه ما فاهم والو لحد الان. ما عليناش، فكيت الشورت ديالها، التليفون démarra normal. انا الموضوع اللي بقى عندي دابا واللي داير لي الاراره ديال بصح هو ال NFC. التليفون بحال ال NFC ما ديالوش من الاخر، اما ما ديالوش اما ما مقرياش. فلخصت عليكم الوقت باش نقول لكم الخطوات من جدست. هزيت la carte mère، تيسيتها مع ال carte mère ديالها، بقيت نتقاتل الناضه هكا، هز ال EEPROM، هز ال NFC، حيت دابا باش كطابي الكود كيرجع لك ال hello screen، وهذا راه عذاب. حيدنا ال NFC من بلاصتو، خديت الممانعات، خديت العبارات، الاشارات، كلشي شيئا ما طبيعي. فين كاين المشكل؟ الله اعلم. فوصلت لواحد المرحلة اللي فيها خير، تمنيت لو كون داز باش ندوز لحاجة اخرى، ولكن فيها خير ثاني منين وقع هكا باش نوريكم علاش. ندوزو تحت الميكروسكوب. من ال NFC الثاني اللي هو الصغير اللي حدا الواي فاي، رد البال ان حتى الطبقة ديال تحت مادية ديال بصح، هادشي ما رديتش له البال. شوفها، شوف les boules منين خارجين، تفهمنا؟ عاوتاني غتروماركي ان كاين واحد شوية تاع ال solder paste هنا. ما عليناش، هادشي بعيد عليا كل بعد، ولكن ترد معايا تاني البال انها تمشي لجهة ال baseband. اشنو غتلقى؟ غتلقى les boules les boules les boules les boules les boules les boules خارجين بقوة الصهد اللي تعرض له بهذا المعنى هذا. فهانت شوفوا حنا ال power baseband كتروماركي، راه une fois يبدا يبانوا لك بحال هاد les boules هادو بحال هكا في الجناب ديال la carte mère، راه كتعرف الطبقة وصلت لواحد الدرجة ديال الاذى. واش فهمنا مزيان؟ ففيها خير. انا تمنيت قلت لكم لو انها دوز، علاش؟ حيت لا رديت البال انها الصنف الامريكي، فانا بغيت نوريكم من بعد انك ما تصوابيها في الصنف الاوروبي اشنو هما الايسيات اللي خاصك تشونجي. فهمنا؟ اللي خاصك تشونجي. كاين حالات كدير غير update كيتصلح المشكل، ولكن كاين حالات ضروري خاصك تبدل شي شوية. فما كتبش. اذا اشنو غادي ندوزو؟ غادي ندوزو باش غادي نحيدو هاد الطبقة الامريكية مزيان، وانا غادي نحاول نستخدم طبقه اوروبية مزيان. غنستخدم طبقه اوروبية في اخر المطاف باش نصوابي فيها ال Wi-Fi، baseband، ال EEPROM، العالم، باش يطلع كلشي كما ينبغي. وهذا الشيء اللي كاين. اش غنديرو مع ال NFC؟ ال NFC يكفي اننا غنجمعو، ركز معايا مزيان، غنجمعو la carte mère كاملة مكموله في ال housing في ال socket مزيان، OK. وغنحاولوا نديرو mise à jour. فال mise à jour غيصلح ال cryptage اللي كاين بين ال IC. ما عرفتش انا واش هذا هو ديالها دابا ولا البطارية ديالها وانا خدام بالاخر، الله اعلم. في كاع الحالات غنضطر ندير mise à jour لتصليح المشكل. فهاد la partie هادي تمنيتك ما تنقزهاش وتسمعها مزيان، هي اللي فتيت عليك دابا. غندوزو نديرو mise à jour ونشوفوا النتيجة اشنو غتكون. Let's go. فكنحاولوا نجيبوا واحد العظم اللي حنا واثقين منه، ما قيسو لا ما لا والو، يعني هاو زين يكون باقي impeccable في خدمته مزيان. كنجيبو batterie، حاول تفلاشيه وانت مركب ال batterie، ما تلعبش مع ال power supply غيقطع لك. وال batterie ما يكونش قل في ال charge واحد النسبة ديال 10% على الاقل، حيت كان واحد البلاصة كيوصل ليها فضروري هو كيحتاج ال confirmation ديال ال batterie باش يكمل. الا كان ال batterie déchargée غيقطع ليك في كدا و50، ربما 56، 58 حتى ل 60. Alors كلشي راكب، داكشي الاساسي اللي ما يخليش redémarrer: ال proximity sensor، display راكبه، ال power button ماشي مشكل، et voilà. هادو هما الثلاثة الاساسيات اللي خصهم، اربعة اللعيبات الاساسيات. مزيان، ثم غنكونيكتيوه مع ال PC ونشوف. اول حاجة نكونتروليو la batterie، نحطو باقي شاعل. كنحاولوا ندخلو التليفون لل recovery mode، ثم كنمشيو اجي لهنا 3uTools وكنديرو ال routine user data، يعني نحاولوا نخليو ال data ديال مولاه. نشوفكم من بعد ما ندير mise à jour ونرجع لكم. Voilà، سالا ال update، سالا mise à jour، Apple logo طالعه كما كتبان لكم، واحد ال projecteur حدايا هو اللي داق l'image. Alors غنطفيوه دابا ما نساليو العمليه. فهنا كنديروا ال passcode جوج المرات، اسمع ليا، كديروا المرة الاولى وديروا المرة الثانيه، ثم كيبدا انه يريكوبيري في ال data الى انه يسالي. ما نقدرش ندير هذه الخطوة وانا كنسجل، لحقاش passcode عندي في التليفون اللي كيسجل. انا راجع لكم. Voilà، فال passcode هو كان 19. Voilà، محاولة استرجاع البيانات، فغتخليه على هذا الوضع الى انه يسالي كلشي وغيرجع يطابي لك ال passcode deuxième fois، وان شاء الله غادي يكومونسي معاك للداخل. نشوفكم بعد ما يسالي هادشي كامل. OK، اين وصلنا؟ وصلنا لاننا سالت العمليه، الحمد لله. مزيان، لكم الضوء باش يبان لكم clair et net. OK، استغرق هادشي، استغرق واحد الوقت اللي طويل بزاف، فهمتيني؟ غير هو كنعطيك الفكرة ان في حاله كانت NFC ما هياش او وقع فيها شي خلل، يكفي انك تركبها، دير update وغادي تصلحوا بهذه الطريقة هذه. OK، الحمد لله. ما طلبش لنا دابا باش نحاولوا نردوا ال data. مزيان، alors كلشي الامور لحد الان غادية مزيان. Continue بالويفي ولا بلاش؟ Bien sûr ما غيطلعش لحقاش الطبقات اللي تحت ما ديالوش. OK، continue sans wifi، كذا كذا، sans wifi، سير accept، accept. دابا خصنا نحاولوا ناكتيفيوه، ندخلوه للموني ديالو، عاد نرجعوا ديك الساعة للتتمه ديال انك تهز الواي فاي وكلشي، ال swap ديال ال RF حتى هي. هنا غياخذ واحد شوية تاع الوقت كذلك وانا نرجع لكم. فشفت هادشي غادي تتعطل بزاف. OK، مزيان، normalement هنا شنو غادي ندير؟ غادي نهز ال IC ديال الواي فاي بوحديتو، غنحطو الى انني نماناجي الويفي ون نباسي هاد البلاصة هادي بالواي فاي، لحقاش ما غيجيبش ال retard في ال version 26، فراه كلشي تبدل في ال version 26. Let's go. Voilà، فدابا الحاجة الوحيدة اللي ركبنا قلنا هو ال IC ديال الواي فاي. مزيان مزيان. Mode économie d'énergie، لا، continue. هنا normalement خصو يطلع ليا ال Wi-Fi. Voilà، اشنو اللي ركبت؟ ركبت واحد l'antenne كيبان لك هنا ديال الواي فاي. مزيان، فغادي ندخلو الواي فاي انك. Voilà، دخلنا دابا الواي فاي، التليفون غيتكونيكتا مع الواي فاي وغادي نكملوا l'activation. Démarrer، démarrer، غندخل انا لهنا صافي. هذا هو اهم نقطة عندي، هو انني نوصل للمرحلة ديال انني ندخل لهنا. فالشيء الثاني هو غادي نحاولوا نحيدوا iCloud ما يبانش. مزيان، شوفوا لا كاينه la possibilité ديال اننا رينيسياليزيو ال réglage. OK، مزيان. الا رينيسياليزيتو، oui، فاش غير رينيسياليزي غادي نحيدو ال passcode ديال مولاها ونردو كلشي par défaut باش ندوزو نكملو ال mission. هاك معلومة على الخفيف، ففي حاله. رد البال، ال baseband هو باقي هنا. فين هو؟ رديتو في هاد اللعيبة هادي بحال غادي نحولو اصلا. ال EEPROM حتى هي باقا هنا، لا رديت ليها البال، ها هي قداش باقا هنا، ما كوبيتها ما حتى حاجه. ال baseband اللي كاين في هاد ال carte mère اللي لتحت ديال التليفون ال iCloud. فالا دخلتي ال réglage غتلقى ال prog modem normal كاين. نزيد عاوتاني تهبط غتلقى pas de carte SIM، غادي دير نجمه ديال 06 dièse، غيطلع معاك ال IMEI عادي وما غيشدش ليك ال réseau. وفي حاله الا فلاشيتو ماشي درت mise à jour ما غيتاكتيفاش لك. هنا ضروري خاصك ترد ال chipset الاساسيه، الا وهي فينا هو؟ راه هنا كاع، ها هو، هذا هو الاصلي، هذا هو الاصلي. فهذه معلومة على السريع ودزت معكم باش كاين اللي غيكون تيتجادلوا بين الحرفيين على هذا الموضوع هذا. راني درت غير update بالقامه ديالو، واش لقيت ال baseband ما لقيتوش. هذا راه كناكدها لكم انا شحال هذا، وغادي نعاود ناكدها حتى في version 26. كلشي طالع، كلشي impeccable، ولكن فاش غدوز appel راه ما غاديش تدوز. فاش غدوز appel راه ما كاين والو. وما حدنا هنا ناكدوها، نركبوا antenne ونشوف، نقطعو ونعاودو. كيف ما كتشوف ما كاين حتى شي حاجه. Redémarrer التليفون. على كل حال نكملوا خدمتنا. OK، دابا قلنا غادي ندوزو نخدمو على ال baseband. حاول تستعمل ال programmeur، غينقص عليك بزاف ديال les risques. ال EEPROM راني وريت كيفاش تتعامل معاه، ولكن يا ريت le programmeur vite fait read. حيد ال carte mère القديمه، جيب جديدة اللي انت تبريباري فيها ال swap. OK، بلاكيها، سهل الموضوع. Alright، هكا كتخدم professionnel وكتخدم باريحيه. رجعوا للموضوع. ريبولينا ال IC، كلشي غادي مزيان. شوف وانت هنا راه كيبانوا لك الحواف، شتيهم؟ فهاد الحواف اللي كيكونوا هنا حاول تحيدهم من هنا، سير بال IC حدو قدو. Voilà، شعلت التليفون ومشيت وشفت، لقيت ال prog modem ما بقاش و aucun service كاين الفوق. ف بديهي في الامر نجمه ديال 06 غتطلع قاش version 26 ولا تطلع مسوقه ولا ما مسوقاش. OK، فاللي غادي يبقى لينا هنا هو اخر check قبل نقدروا نكونوا مجبورين اننا نديروا update، فهمنا؟ Last update باش انه يتفيكسا كلشي. هذه من جهه، من جهة ثانية غادي نعقب نرجع لل baseband، نهزو على بلاصتو، نتشيكيه لاخر مرة واش كاع les boules قايسين في بلايصهم ولا لا، باش انني ندير له update وان شاء الله نسمعوا اخبار الخير. Let's go. ظاهريا كيبان لي انا كاع les pattes كانوا شادين بلايصهم، كلشي كان perfect. OK، على التليفون وفي ال data ديالو اش كيبان لك هنا؟ Baseband version unable to read data، ما قادرش يقرا ال baseband. الا رجعنا شي شوية اللور بحال هكا، هاد ال IMEI اللي غيبان لك طالع هنا، هاد ال IMEI طالع لحقاش هو déjà درنا mise à jour بالطبقه اللي وريتكم قبيلة، ف c'est normal غيعقب يكتبو. هادشي ما كيهمناش قد ما تيهمنا نديرو له واحد ال routine user data. OK، ونتسناوه يسالي. Found my iPhone already كذا yes، نتسناوه يسالي ونرجع لكم. بعد التليفون ما داز في الفلاش كيف ما كتشوف. كلشي لله الحمد correct. بالنسبة لل version ديال ال baseband هاي غتبان لك هنا، صافي الديكلارات كلشي impeccable، فما عندناش غرام المشكل. ندوزو التليفون بحد ذاته، نشوفوا واش تغير فيه الوضع او لا ما تغيرش فيه الوضع. Alors OK، pas de carte SIM، يعني راه كلشي مزيان. غادي تمشي bien sûr غادي تلقى كلشي هو هذاك. Voilà، programme modem رجع، هذا هو المهم. Assembler. التذكير الاخوان، لو كون ما كانش ردة الفعل على الناس كيقول لك اودي تنطالبوا بالجزء الثاني. دابا راه راني باقي خدام هو لحد الجزء الاول، باقي ما عارفش النتيجه. باش تفهموا، هادشي اللي كتشوفوا دابا راه من بعد ما لحت الجزء الاول وكان كلشي الحمد لله يبشر بالخير، لقيت ناس كتقول لك يا ريت تصور لنا حتى الجزء الثاني. اما والله ما لقيتش تفاعل معاه، كنت normalement غادي نقز هاد ال part 2، حقاش مرهق هادشي، راه والله حتى مرهق. انا راجع لكم في هذا الفيديو في الاخر، انت اللي غتشوف فيه مثلا شحال د الوقت غتشوف فيه، 16، 14، الله اعلم شحال غتجي في الوقت، واخا يكون تيجي حتى في نص ساعه. راه هذه خدمة ديال يومين باش تكون عارف. راه ما عنديش غير هاد التليفون، راه une fois démarra معايا الطلقة الفوق حسيت بالامل، جمعتو حطيتو لحت لكم ال morceau الاولاني. الناس تقول لك اودي بغينا الجزء الثاني، الجزء الثاني، لذلك اضطريت انني ندير الجزء تحت الطلب ديالهم، حيت هادشي راكم عارفين الاخوان، الفيديوهات طوال. الحرفيين اللي كيديروا فيديوهات هما عارفين هاد les détails هادو، عارفين ان هادشي والله الا مرهق بمعنى الكلمة مرهق. والحمد لله هادشي كنديرو في سبيل الله. ناس اللي ما عارفاش ال réparation كنقربوها من المجال ديالنا باش يعرفونا شنو كنديرو، وهذا كيكون شيئا ما تبرير للثمن ديال ال réparation، فهمتيني؟ كيكون شيئا ما تبرير، حيت راه كاين اللي كتقول له ودي راه عندك تماره، راه هاد الثمن، تقول لك او تمارو في الثمن هذا كامل ماش بغا يقاد ليا train TGV هذا. راه كتشوف تماره مناش كدوز. فين وصلنا؟ وصلنا اننا كنريبوليو في الطبقة باش نجمعوا ان شاء الله التليفون ونكونوا صيفطناه لمولاه باذن الله خدام مزيان. OK. Voilà، جمعنا التليفون، كتبان لك الا نزلنا ال bande انها pas de carte SIM، الواي فاي خدام، كلشي impeccable. التليفون بحال شحال، ف c'est normal الا بان لكم واحد شي شوية ثقيل، حيت يلاه كي démarra مزيان. الواي فاي déconnecté، بمعناه راه مقري، كلشي خدام مزيان ولله الحمد. Voilà، هنا غادي ندوزو باش نديرو واحد ال outro. Voilà، سالينا الفيديو كامل بالاجزاء ديالو بجوج مزيان. التليفون دخل عندنا الاستوديو ودخل بهاد الطريقة هادي اللي كتبان لك هكا، شتيه. المهم هادشي راه شفناه في الفيديو كامل وشفنا الاحداث ديالو كامل. غيغادرنا باذن الله بهاد الصورة اللي كتشوف قدامك، الحمد لله. بغيت نقول لكم واحد الكلمة الاخوان قبل ما نقول لكم peace out، الا وهي ان ال réparation en général ما هي الا تيسير من الله. كنت تطير مع الطيور غير تحنتك ابسط الحوايج. Peace out.